Okay، خلينا نختار الاسم هنا اول شيء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. وياكم علي العراقي، عيدكم مبارك، عساكم من عوايده. اليوم عندنا لعبة Noblemen، النبلاء، خلينا نشوفها. طبعا اللعبة مبينة رهيبة. طبعا البداية تختار الاسم اول ما تشغل اللعبة. هنا حيقول لك روح اتدرب او قاتل، خلينا نشوف. فهاي البداية مال اللعبة، خلينا نشوفها. رابط اللعبة راح تلقوه بالوصف، رابط خارجي من Market FVN، موجودة اكيد على الايفون همين. طبعا هاي التحكم مال اللعبة، ال move وتفر الشاشة. من العصور القديمة الوسطى، يعني اللبس السنة 1896، يعني عصر قديم وحلو. هنا يركض، stop stop، ما يتوقف، يمكن لو يتوقف. اللعبة حلوة لتصير FPS، يعني first person shooter، تصير رهيبة، شلون Modern Combat مثلا. فاركض، فلازم نوصل لهاي النقطة أول شي. تقدر تروح يمين يسار، تقدر توقف. حلو تحكمها، يعني حاليا زين، مو يظل يركض وترمي منه ومنه، لا، انت تركض وانت تتوقف. حلو، روح، تروح يمين يسار، حاط لك سهمين اتجاهات. Okay، اكو شي صار، ال enemy بدأ يطلق النار. Take cover. وينهم؟ تعال هنا، تعال هنا. اي لا لا، ليش ليش لك ليش؟ وينهم؟ Okay، منا ترمي عليهم. الرمي هذا مالته هيك حاليا، بس والله رسوماته حلوة، الجرافيك لا بأس به، يعني حلو. ايش حيسوي لهم؟ ايوه بالسيف، سيوف صار بيا سيوف. روح. جيد، كبداية لعبة حلوة، خلينا نكمل. ماشي، level 1 او rank 1 او المرحلة الاولى rank 1. روح على السلة، خلينا نشوف شنو بيها. Battle box اللي هي الصناديق، افتح واحد. فلوس. وشنو هذا اللبس؟ ما السجين هذا. امو عمو امو امو. صندوق الطلقات شدنا، الصندوق هذا ب2 دولار، no thanks. 3 دولار، شكرا. نقول له battle مرة ثانية. صار بيها هواي جنود، علقت. اركض. حلوة تصميم اللعبة، حلو. ليش ما طلعت؟ تقدر تزوم زين. ها شنو الزرقاء؟ شي طلع لك الخارطة، هم وين قاعدين، انت وين، وين لازم تروحون. حلو، ماشي ماشي. اطلع من الوضع الشاشي، اطلع، يلا روح. ها هسه انا اريد يختل هنا، شلون بالله؟ هذا شنو؟ ما اعرف شنو ضفته. Okay، من توقف هو يضرب. بالجرافيك مالته حلو، لا بأس به. لك روح، دا يقاتلون هناك. دوز دوز، اقفز، fire، يلا ارمي، سوي zoom. با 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 با. Wow، حلوة. ايوبي هاكاش ضربه. الرشاشات القديمة كانها متفجرة، شلون بالافلام القديمة هاي الحلوة الكلاسيكية. وين رايح هذا؟ وين رايح؟ وين وين وين؟ لا لا، قتلوه والله، قتلوه، قتلوهم كلهم. بقى واحد هنا، دا ينهزمون، دا ينهزمون. خلينا نلحقهم وراهم. طيب هنا ما ادري شنو هاي، شكو. خلصت. هم يقول لي روح على السلة، على الصندوق، اشتري صندوق اخر. خلينا نشوف ايش راح يطلع لنا. فلوس. ايوه، رشاشة جديدة، حلو. با با با، الاسلوب الاسلحة القديمة حلوة. خلينا نشوف هنا شنو عندنا وبعدين نحاول ننهي المقطع. خلينا نشوف شنو هذا. اكسو، شنو هذا؟ Multi، اكو multiplayer. بها multiplayer، بها online، level 2. ما اعرف هاي multi، لازم بها اونلاين. هاي الهوسة تركض ويركضون عليك وتحاربهم، شلون Battlefield 1. حلوة. ندخل battle مرة ثالثة. في يقول لك شهر الثالث 1896، I have just arrived at the break. يلا خلينا نشوف شنو بعد. تدريبات هاي. Select your army. نختار الازرق. يلا نختار هذا bomber. ماذا يفجر؟ شو اسوي؟ اقول لهم روحوا هنا، تعالوا يلا. Select the enemy. Okay، هذا ال enemy، attack. يلا okay، خلينا نشوف شنو بعد عندنا. Okay، هجوم. اجواء الحلوة، اجواء كلش حلوة. هجوم. وين رايحين يابا؟ اوه لك شنو؟ مجرد انت تركض بس توصل ما هو يقتل. اذا تدوس السهم هذا بالزاوية راح يركض. سوي zoom. موت. شنو؟ Okay، يقول لك دوس هاي. شنو ذولا السجناء؟ موتوا موتوا يلا. السجناء ذولا لابسين كاشكو شيتو يمي يمين. ما فهمت شكل هوسة هاي. خلصوا ذولا، بدا يتعاركون. والله هذا قتلوه زين، هذا حينزم، هذا مات، هذا مات. خذ قتلته. ما مات. ما عندي ammo. خل اركض وراه، خل اركض وراه، ما خليه ينهزم. لك امشي. فلت فلت ذاك. هذول شنو؟ هذول حيجون علينا. طط اقتلوهم. حينهزمون حينهزمون السجناء ذولي. اسحب اسحب طلقات، غير. انطلقوا انطلقوا عليهم. موت موت موت. قتلته. غريبة بس حلوة، بيها متعة اللعبة، بيها متعة شوية. أجواء حلوة، اللي يحب هاي الأجواء راح يتونس بيها. أما الجيل الجديد ما أتوقع راح يحب هاي اللعبة، بس حلوة. أيوة شنو ايش صار؟ يلا مدافع ضربوهم، فزنا عليهم. جيد. أتمنى يكون بها أونلاين، أتمنى هذا الشيء. بعد شنو؟ قدمنا احنا هنا على أعداء. Headquarters شنو هذا؟ شو؟ Bomber bomber، فجروهم. يه فجرناهم. ماكو اونلاين، لا ما بيها، مو هنا، مو هنا الاونلاين. غلطان اني غلطان. هاي يمكن هم هذول اللاعبين تفتحهم لازم واحد واحد. هذول الصور اللاعبين هنا ما ادري شنو، هنا مدفع، يعني هواي شغلات. هذول اسمائهم انا قريتها multiplayer عبالي، بس لا. اذا الشباب ها هي اللعبه، اذا بها اونلاين راح اسوي حلقه ثانيه عليها، اذا ما بها اونلاين ما اعرف، بس انا اتوقع بها اونلاين. على هيك لعب يصير بها اونلاين حلو، يعني يركضون ناس قدام ناس، ناس امام ناس، تصير حلوه، تصير حرب حلوه يعني اونلاين، والله تصير قويه. واحد يركض قدام الاخر طه طه طه، نفس الافلام القديمه، مثل فيلم مثلا اخر رجال مونيكانز، طن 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 طن، يعني حلوه الاجواء حلوه. هيك واحد يرمي على الاخ، ما يستسلمون ابد، هيك قريبين، واحد يرمي على الاخ بالمسدس الرشاش. اذا شباب هاي هي لعبه النبلاء على جهاز الاندرويد وال iOS، الروابط تلقوها بالوصف. كان معكم علي العراقي، والسلام عليكم.